لازم تلحق لهنايا. Difficile. Non. Peut-être aller quelques centimètres, tu vois. Ça va. مرحبا بكم في واضح، معكم احمد مداح، acteur metteur en scène. نتمنى كل التوفيق والنجاح لكل الطاقم تاع واضح، ربي يخليكم. انا généralement نخاف من ال futur بزاف، donc هذا الخوف راني حاب نتغلب عليه، يعني حاب نعيش normal le moment. Voilà. اسعد يوم في حياتي c'était la première fois في théâtre après le spectacle، هذاك les applaudissements تاع ال public، c'est شغل حاجة اللي jamais ننساها وفرحت بها بزاف. في ال tournage تاع بابور اللوح، الموقف المضحك كاع اللي صرا لي كاع حتى الان، c'était احنا نتورنيو هنايا le champ، انا ندير entrée de champ مخبي مور الطاقة تاع الناس parce que un quartier وضيق هكا. الدراري يلعبوا في الطاقة، نسمع فيهم عيطوا لماماهم، ماما ماما هاوليك تاع التلفزيون جات قالت لهم هذا هو ال clochard تاع بلاد الحلال، سمعتها تشوف في ودني direct. افضل نصيحة قالها لي كان لي شارع لي بزاف، قال لي voilà écoute، ما تخلطش حياتك المهنية وحياتك الخاصة. قد ما راني نافونسي في الحياة نفهم بلي عنده الحق. تيتو un personnage في ولاد الحلال اللي ولا لي لقب غريبة جدا. ما على باليش والله ما على بالي، شعري بالك، شعري parce que dérange des fois، نحب نبدلو. C'est bien Brando parce que il me fascine, voilà. Et grâce à Brando انا اللي حبيت ال domaine هذا. Donc c'est le meilleur dans tous les temps. يا جمهور واضح ننصحكم السلق بالبيض. Voilà la recette la plus simple mais شغل vraiment vraiment بنينه. المفضل اذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب. J'aime bien ça. واحد الخضرة قال لك واحد شرا شميس ما جاتوش راح ليها.